عرض اليوم: الطبخ عليكم وغراض الطبخ علينا. جاي على بالكم منسف فريكة ورز على أصول لعيونكم؟ هيك منسف بده رز بسمتي فاخر الحبة الطويلة، وهي كيس رز بسمتي الحبة الطويلة الفاخرة من بلدنا، وكمان بده فريكة بلدية محروقة على الحطب، وهي كمان علبة فريكة بلدية فاخرة من عنا. ومشان يكمل المنسف هاي كمان ظرف بهارات حلبية فاخرة من بلدنا. هدول كلهم مجانا مع طلبيتك. لحي حالك، الكمية محدودة والعرض قرب يخلص. تطبق الشروط والأحكام.